بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. متابعيني الكرام، أذكركم وأذكر نفسي بالدعاء للكابتن أحمد رفعت. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم صبر أهله، اللهم ارض مصبر أهله. أنا حابب أتكلم معاكم دلوقتي عن مباراة المنتخب الأسباني والمنتخب الفرنسي. أنا هقول لكم على حاجة كده قبل ما المباراة تبدأ إن شاء الله، يا رب إن شاء الله، وده اللي يحصل وده اللي تلاقوه إن شاء الله زي ما تعودتوه مني. أسبانيا منتخب ممتع، فرنسا منتخب سيء. دي الصورة العامة للمباراة اللي المفروض إحنا منتظرين نشوفها. هل المتعة هتقدر تنتصر على المنتخب السيء؟ وخلي بالكم فرنسا منتخب سيء في كل حاجة، يعني خط هجوم هو منتخب سيء. طب منتخب سيء ليه؟ 3 أهداف، هدف بضربة جزاء، هدفين اون جول. طب ده خط هجوم منتخب فرنسا؟ لا، فيه مشكلة. كيليان امبابي، لا، كيليان امبابي عنده مشكلة. الإصابة فعلا اللي متعرض ليها فعلا مأثرة على مستواه في البطولة. مش هو ده منتخب فرنسا وصيف كأس العالم. طيب هل المشكلة كلها في المنتخب الفرنسي في كيليان؟ لا، جريزمان مش قادر يقدم نسخة من جريزمان اللي قدمها في كأس العالم في قطر. في مشكلة عند المنتخب الفرنسي كلاعيبة. لا، اللعيبة في المجمل لعيبة محترمة جدا وفريق شامل في كل الأماكن وفي كل المراكز. طيب هل ديشامب بس المشكلة؟ المشكلة ان ديشامب فعلا ثابت على فكره، ما عندوش مرونة في تغييره، وكمان ما بيستخدمش الأدوات السليمة. يعني مش هكدب عليكم، زي ما كل الناس وكل المحللين بيتكلموا بيقولوا جيرو طالما هو بيستخدم نفس الاسلوب يلعب بجيرو هيفرق مع فرنسا جامد. طيب هل هو هيأدي تغييرات تأثر وتطور من المنتخب الفرنسي؟ ده اللي هنستناه عشان نشوف كورة ممتعة ونشوف ماتش ممتع. طب هل الماتش لو فرنسا سيئة الماتش يوصل لإكسترا تايم؟ لا، الماتش ما يوصلش لإكسترا تايم. طيب اليمة الثانية اسبانيا، كارباخال عدم وجوده لا هيفرق. بديله 38 39 سنة هيلعب على كيليان؟ صعب. كيليان ناسي كورة فاكرها اصلا. اللياقة هتبقى في صالح كيليان بكل ما معنى الكلمة. طب هل اسبانيا هتغطي عليه؟ طيب هل اسبانيا وهي النهارده ما عندهاش بدري، هل يمين يامال هيقدر يشيل اسبانيا لوحده ويعدي بيها؟ هل موراتا هيقدر يلعب خلف الاثنين المدافعين الفرنسيين ويقدر يحرز؟ هل الكرة والاهداف الاسبانيه اللي متكرره كرة عرضيه ولاعب خط النص المو مثلا يطلع يشوط ويحرز هدف، هل ده هيتكرر؟ طب المانيا غلطت وتشان طلع من نص الملعب شان، فبقى نص الملعب فاضي، فبقى لعيب خط نص الملعب الاسبان قادرين يشوطوا. ده هنشوفه، هو ده اللي احنا منتظرينه. اسبانيا عندها كواليتي تقدر تكسب بيه مرتاحه بمنتخب فرنسا. انا اتمنى ان اسبانيا توصل عشان المتعه، عشان نستمتع بمباراه في النهائي يكون فيها اسبانيا، فنضمن ان في جزء كبير من المتعه هيتقدم. هنشوف باقي الشباب الاسبان قادرين. هل المدرب الاسباني هيقدر يستمر في الاداء والممتع؟ عارفين ان اسبانيا بتلعب على الاستحواذ، حتى المباراه اللي ثابت الاستحواذ فيها هي كسبت، فاسبانيا عرفت. طيب انا في رايي لا، اسبانيا النهارده تنزل تضغط على فرنسا. فرنسا هي اللي بالوضع ده لا وصل لها كويس النقاد، وصل لها راي الناس، وصل لها كل حاجه، وعارفه ان هي بتقدم. هل فرنسا زي ما ديشامب قال احنا سيئين ووصلنا نصف النهائي؟ طيب هي المرحله، حتى لو وصل النهائي وهو سيء المهم البطوله. حتى وهو بقى زي اليونان وبياخد البطوله مش ده اللي كنا منتظرينه. فكمباراه اسبانيا هي اللي مخليه للمباراه طعم. هل المنتخب الفرنسي هيقدم؟ انا رايي ان منتخب فرنسا ما عندوش جديد. هل جريزمان هيكون عنده مساحه في نص الملعب
وانه يبقى لاعب حر يتحرك يمين شمال ويطلع مهاجم وهمي ويقدر يطلع، هنشوف. اتمنى تبقى المباراه قويه، اتمنى ان المنتخب الاسباني يركز في الجزء مكان كارباخال، وهو دي الفكره العامه. حل مشكلته دي وقفلها، فرنسا مش هتلاقي نقطه. فرنسا قدرت كامافينجا يكون موجود ويسيطر على نص الملعب على الشباب اللي موجود، لا فرنسا هتتعب اسبانيا. وان شاء الله انتظروني بعد المباراه ونشوف ديشامب اللي قدر ولا ليفوينتي هو اللي قدر انه يستخدم الادوات اللي معاه والشباب اللي معاه ويتحكم بالكوره ويقدم كوره ممتعه ويقدر يكسب المنتخب الفرنسي. وهي على العموم مباراه بين فرقتين كبار جدا، فرقتين حققوا البطوله، فرقتين حققوا كاس العالم. فمتابعين كره القدم منتظرين مباراه تكون قويه. وان شاء الله في انتظاركم في نهايه المباراه.